أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا، معكم الشيف ليلى. وصفتنا لليوم هي براونيز بقلب الفنجان، تخلص بس ب5 دقايق معكم بالبيت. بس قبل ما نبلش بوصفتنا بدي أذكركم إذا بعد ما اشتركتوا بقناتنا فوتوا اشتركوا هلأ وحطوا لايك وكومنت على هيدا الفيديو. رح نبلش دغري ومش رح نطول عليكم كتير. بفنجان بحط 3 ملاعق كبار من الطحين المنخول، ملعقتين كبار من السكر، ملعقتين كبار من الكاكاو، ربع ملعقة صغيرة من البيكنج باودر. بحركن شوي مع بعضن. من بعدها بزيد 3 ملاعق كبار من الحليب، نص ملعقة صغيرة من الفانيليا، ملعقتين كبار من الزيت النباتي. بخلطن منيح مع بعض وانت بالأخير أحصل على عجينة متماسكة. من بعدها بزيد 20 جرام من الشوكولا، نحن حطينا كيت كات، فيكن تحطوا حي لنوع شوكولا موجود عندكم بالبيت. ومن بعد ما حركن منيح مع بعضهم فوتن على الميكروويف لمدة دقيقة واحدة بس. من بعد دقيقة بنكون حصلنا على براونيز بقلب الفنجان بدقيقة واحدة بس. من بعدها فيكن تزينوها بالطريقة اللي بدكن إياها. نحن حطينا سكر ناعم، بعدين حطينا كريم فوقها، وبالأخير مارشميلو وفيرميسيل. من بعدها بصير جاهز دغري للتقديم. لهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم، براونيز بقلب الفنجان. جربوها أكيد رح تحبوها وولادكم كتير رح ينبسطوا فيها. ما بتاخد أبدا وقت معكم بالتحضير، وألف صحة.